okay شكل الوضع عم، اخ ماما انت هيك نتفتي شعري، يعني ما عم تفكي لي. طب شي. okay guys، ماما ماما في حدا عم بيوجعني عن جد. وين عم بوجعك؟ هي قدرها. okay خلصوني ليكو الغرة، والله شكلها ما بيطمن الغرة. لا حلوة، انت بدك اياها لورا، قلت لك خلينا نلف لقدام، بس الشعر شلل. اشوف رجعية والله. لا مو هيك، مو هيك، هيك وهيك. ايوه في طعجة، في طعجة مو حلوة. لا مو بكلهم، بس هون شوية. لا حلوين. زبتيها لورا. قررت زبتيها لورا. ايوه في خلل، استنوا. لا حلوين، هتزبط. ايوه قلت لك لا تلفيها لورا، ما رضيتي. ماما حبي هيك تلف لقدام. لا والله لورا، صدقيني. لورا ولا قدام؟ انا بقول لقدام. لا لورا بقول، لانه بتعرفي مين علمني؟ اللي اصلا يا علمني. بس هون ليه مثل الطاسة؟ سؤال يعني. يا الله مو حلو طلع شعري، شو اسوي؟ ما عنا وقت. مو مثل الطاسة. طاسة كيف يعني؟ يعني هيك يعني. هذا مشط لك شو؟ لسه بدنا ننكش. ايه عملتي فيها كوافيرة؟ حلو مشطي يعني مشان ينفخوا أكتر. حلو الوفا. ايه شو سويتي هلا؟ ولا شي، ليك محلانا. ليه عم تضبضبيهم؟ ليه؟ نحن مقصدنا نفردن حبي، مو نضبضبن. استني، لا لا اسمعي، في منهم امل، بس هاي الطاسه يعني هذا والله شوفوا شوفوا في straight هون. يا جماعة والله العظيم ليكوا هون راسي كأنه مربع والله العظيم. استني شو عم تسوي؟ شو عم تعملي؟ عم زبط لك يعني هيك على جنب، يعني قصدك style؟ ما بدي، ما بحب انا اللي على جنب. يا اختي بحبه بالنص. حسيت نربطه. لا صار لي ساعة حاطة هالكبوشات براسي. okay ماما اسمعي، جيبي جيبي السشوار مرة ثانية واعملي بس هدول، بس الطاسة. عم ما دخلني اعملي بشرفك. والله ما بتزبط معي هيك اكثر. لا لا okay هاتي، ما هاتي هاتي. انا خايفة. بعملها هيك من قدام حتى ما تصير طاسة. يعني تقدري تعمليها volume؟ ايه. ايوه. والله ما عم اعرف شو عم اعمل، روقوا. يا